السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين قناة النقاش المصري. أهلا بكم في فيديو جديد وديكور جديد هنعمله مع بعض النهاردة إن شاء الله. ديكورنا النهاردة هيكون عبارة عن ديكور الأثري مع تأثير الدخان. هبدأ باستخدام شريط اللزق الواحد سنتي عشان أقدر أشكله زي ما أنا عايز، وهبدأ أعمل الجزء اللي فوق، وكمان هكرر نفس الطريقة وهعمل جزء من تحت عشان يبقى قسمت الحائط بتاعي أو اللوحة بتاعتي لثلاث أجزاء. بعد كده باستخدام الاستنسل، ده استنسل عادي أنا قطعه من استنسل تكميلي كبير عشان استخدمه لوحده، وهبدأ أوزع الاستنسل واستخدم المعجون العادي عشان أعمل بروز على اللوحة. هوزع الاستنسل بطريقة عادية جدا كأنه تكميلي وكأنه على مكان كامل. عشان كده هعمل الترتيب الاستنسل زي الطبيعي بالظبط. بعد مرور حوالي ربع ساعة أو نص ساعة على جفاف الاستنسل، هبدأ باستخدام برضو نفس المعجون أعمل تأثير الأثري وأخفي شوية معالم من الاستنسل اللي أنا عملته. بعد ما حددت كل الأماكن اللي أنا عايز أخفيها بالمعجون، هبدأ بعد كده أسويها باستخدام المالج عشان تبقى المرحلة دي انتهت. بعد الجفاف الكامل وبقطعة صنفرة هبدأ أشيل أي زيادات ناتجة عن المعجون. في المرحلة دي هبدأ أدي طبقتين من البلاستيك. الطبقة الأولى هتكون بلاستيك مط، والطبقة التانية هتكون بلاستيك نص لامع من اللون البيج عشان تكون جاهزة معايا للتعتيق. وصلنا هنا لمرحلة التعتيق واللي هستخدم فيها الجليز اللي لونته باللون البني الفاتح، وأضفت عليه كمان أصفر جملي عشان يديني نفس اللون اللي انتوا شايفينه حضراتكم ده. هفرد طبقة، وبعد كده باستخدام حتة قماشة هبدأ أشيل الطبقة دي تاني عشان تفضل أو يفضل الجليز موجود في تفاصيل الشكل.
هنا هبدأ أغمق الأماكن أو المساحات السادة اللي موصلهاش معجون عشان تكون أغمق من البارز. بعد الجفاف هستخدم بلاستيك لون اسود نص لامع عشان ادي طبقة في الجزء اللي في النص عشان يكون هو الارضية للسحاب المطاط. طيب بعد جفاف اللون الاسود جفاف كامل، هبدأ بقى باستخدام السحاب المطاط عشان ادي تأثير الدخان. هستعمل هنا السحاب المطاط لون ازرق عشان هو اللي هيدينا الشكل المطلوب. السحاب المطاط متوفر في مصر بسهولة، متوفر في المغرب العربي واسمه السحاب المطاط برضو. ملوش اسماء تانية لا بالانجليزي ولا بالعربي غير السحاب المطاط. هل هو متوفر في دول الخليج او لا؟ الحقيقة ما عنديش معلومة، يا ريت اللي يعرف يكتب لي في الكومنتات او في التعليقات عشان خاطر الناس تستفيد وتعرف لو عايزة تحصل على المنتج ممكن يجيبوه منين، فنساعد بعضنا عشان خاطر الكل يستفيد. اما بالنسبة لاوروبا فبرضو ما عنديش معلومة، فان شاء الله اول ما اوصل لمعلومة عن اسمه في اوروبا ان شاء الله هكتبه تحت الفيديو عشان الكل يعرف. باستخدام طبعا قطعة اسفنج هبدأ اعمل تمويجات عشان تديني نفس الشكل اللي حضراتكم شايفينه ده، وهو شكل او تأثير الدخان. اخر مرحلة معايا في ديكور النهاردة هو ان انا هعمل خيال بسيط عشان يديني تأثير 3D خفيف للأثري مع الدخان، ويكون التأثير هو ان الدخان في عمق الحائط من جوه، وهو ده التأثير اللي انا عايز اوصل له. هستخدم الجليز لكن لونته باللون الاسود عشان يديني تأثير الخيال، وتكون دي اخر مرحلة معايا في الديكور. ده الشكل النهائي لديكور النهاردة. أتمنى يا رب تكون الفكرة عجبتكم، الأثري مع تأثير الدخان اللي استعملنا فيه السحاب المطاط.
لو عجبك الفيديو والديكور ما تنساش تعمل لنا لايك وتسيب تعليقك تحت الفيديو. اشوفكم الفيديو اللي جاي ان شاء الله مع ديكور جديد، استنونا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.